هل تعلم أن الشخير ليس مجرد صوت مزعج؟ يحدث الشخير عندما 1. يمر الهواء بصعوبة عبر مجرى التنفس أثناء النوم. 2. يؤدي ذلك إلى اهتزاز الأنسجة في الحلق. 3. يزداد مع التعب أو النوم العميق. 4. قد يرتبط بزيادة الوزن أو انسداد الأنف. وفي بعض الحالات قد يكون علامة على مشكلة مثل توقف التنفس أثناء النوم. تابع القناة لتحصل على الفوائد الطبية.